السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، ألتقيكم مجددا في الدرس الثاني لمادة الفيزياء والكيمياء لمستوى الأولى ثانوي إعدادي مسار دولي. عنوان الدرس les propriétés physiques de la matière، يعني الخواص الفيزيائية للمادة. قبل ما نتعرفوا على الخواص اللي هما les propriétés physiques غادي نتعرفوا على مفهوم المادة notion de la matière. Donc la matière, c'est tout ce qui nous entoure et tout ce qui existe dans l'univers. يعني المادة هي كل ما يوجد في الكون وكل ما يحيط بنا. On trouve la matière sur 3 états physiques. يعني المادة في الطبيعة كما شفنا في الحصة اللي فاتت فتتواجد على 3 حالات فيزيائية. L'état physique solide, comme le bois, le fer, le sable et ainsi de suite. L'état physique liquide, comme l'eau, le lit, l'huile et l'alcool. Et l'état physique gazeux, comme l'air, le dioxyde de carbone, le dioxygène, la vapeur d'eau et ainsi de suite. إذن فالمادة في الطبيعة إما تلقاوها صلبة أو سائلة أو غازية. مزيان، الآن غندوزو باش نشوفو اشنا هي الخواص اللي كتميز مادة أو حالة فيزيائية عن الحالة الأخرى. يعني غنتعرفوا على الخواص اللي كتميز كل حالة، وغادي نبداو بلي بروبريتي دي كور سوليد، يعني الخواص اللي تتميز المادة الصلبة. غادي ندير واحد دوز اكسبيريونس هنا كما تشوفوا. دونك غناخذوا ان ريسيبيون اللي عنده هاد لا فورم هادي. المرحلة الأولى غادي ناخذوا ان مورسو دو سكر، يعني قطعة سكر، وغادي نوضعوها في هاد الإناء اللي عنده هاد لا فورم. وفي التجربة الثانية غادي ناخذوا هاد المرة لو سابل، يعني الرملة، وغادي نوضعوها في هاد الريسيبيون كما تشوفوا عنده هاد الشكل هذا. مزيان. دونك اوبسيرفاسيون، le sucre et le sable sont 2 corps qui peuvent être scisés par les doigts. واضحة؟ إذا سواء السكر أو لا الرمل فجوج الأجسام اللي يمكن لنا نمسكوهم بالأصابع. Le sable prend la forme du récipient dans lequel elle se trouve. هذه ملاحظة مهمة، أن الرمل ملي وضعناها داخل هذا الإناء خدات الشكل ديالو، يعني ولا عندها شكل الإناء الذي توجد فيه. Par contre, un morceau de sucre ne change pas sa forme. يعني لاحظوا معي قطعة السكر شكلها لم يتغير بعد وضعها داخل الإناء. هذا يعني أن الرمل تغير شكلها، بمعنى أنها تأخذ شكل الإناء الذي توجد فيه، بينما قطعة السكر لا يتغير شكلها. وهذا يقودنا إلى استنتاج التالي. الأجسام الصلبة جوج الأنواع كما غادي نشوفوا في الكونكلوزيون. Les corps solides peuvent être scisés par les doigts et sont divisés en 2 parties, c'est-à-dire on distingue 2 types de solides. Donc جوج ديال الأنواع ديال لي سوليد، كاين كور سوليد كومباكت، يعني أجسام صلبة متراصة بحال لو مورسو دو سكر، وعندنا النوع الثاني هو لو كور ولا لي كور سوليد نون كومباكت، يعني الأجسام الصلبة غير متراصة بحال لو سابل. مزيان، نشوفوا التعريف ديال كل واحد. دونك كور سوليد كومباكت se compose d'un seul groupe cohésif parmi eux et a une forme propre qui le conserve, comme le roc, le sac, le livre. واضحة؟ إذا الأجسام الصلبة المتراصة تتكون من مجموعة واحدة متماسكة ومتراصة فيما بينها ولها شكل خاص، يعني الشكل ديالها ما تيتبدلش، تحافظ عليه، كوم لو روك لو ساك لو ليفر، وبحال مورسو دو سكر ولا بحال لو فير باغ اكزومبل. نشوفوا النوع الثاني اللي هو كور سوليد نون كومباكت، يعني الأجسام الصلبة غير متراصة se compose de plusieurs pièces prenant la forme du récipient placé dedans. إذا تتكون هذه المجموعة هذه تتكون من عدة أجزاء، وهذه الأجزاء تأخذ شكل الإناء الذي توجد فيه بحال لو سابل. Voilà. Il n'a donc aucune forme propre، إذا ما عندهاش شكل خاص اللي تيميزها. Leur surface libre n'est pas plane ou horizontale. شنو هي surface libre؟ نعقلوا عليها مزيان،
يعني السطح الحر، المساحة الحرة هي هذه كما تلاحظوا هنايا عندها هاد لا فورم هذه، سيتادير ني با بلان اي ني با اوريزونتال، ليست افقيه وليست مستويه، كما تلاحظوا انها معوجه وتنسميوها سيرفاس ليبر، هي اللي كتكون او كونتاكت افيك لير. مزيان، دونك هادو هما الخواص ولا الخاصيات اللي تيميزوا لا ماتيير سوليد. دونك on a deux types de solides, on a les solides compacts et les solides non compacts، وكنعطيهم عاوتاني واحد الاسم اخر اللي تيتسماو لي سوليد ديفيزي. مزيان، الان غنمشيو ل بروبريتي دي كور ليكيد، غنمشيو للماده السائله. ميم اكسبيريونس اللي غنديرو هنا، غادي ناخدو دي ريسيبيون اللي عندهم دي فورم ديفيرون كما تلاحظوا هنايا، وغادي نوضعو هذاك لو ليكيد. باغ اكزومبل غادي ناخدو لو وغادي ندوزوهم منهم بثلاثه، كما تلاحظوا ان في l'observation le liquide prend la forme des récipients dans lequel il se trouve، يعني لو ليكيد كياخذ شكل الاناء الذي يوجد فيه. لاحظوا معايا الشكل اللي كان عنده في البدايه، ثم الشكل اللي ولا عنده في الاناء الثاني، وكذلك في الاناء الثالث. On dit que le liquide prend la forme du récipient dans lequel il se trouve. Conclusion. Les corps liquides sont caractérisés par les propriétés suivantes. إذا غنشوفوا les propriétés الخاصيات اللي كتميز بهم الأجسام السائلة. Ne peut pas être cisé par les doigts. إذا أي سائل لا يمكن مسكه بالأصابع. Ne peut pas être cisé par les doigts. نشوفوا الخاصيات الأخرى. Le liquide prend la forme du récipient dans lequel elle se trouve, et donc les liquides n'ont pas une forme propre qui les distingue. إذا كما قلنا قبل قليل، فالسوائل تأخذ شكل الإناء الذي توجد فيه وهذا يعني أنها ليست لها شكل خاص. Oui, les corps liquides sont caractérisés par le ruissellement. Alors on dit quels sont des corps fluides. شنو هي الرويسيلمون؟ ليكولمون. إذا السوائل عندها واحد الخاصية ديال الجريان. إن فوا تنصبوا السائل ولا تنوضعوه في واحد المكان معين فهو يتميز بالجريان. إذا كان يتميز بالجريان فتنسميوه بدي كور فلويد، بالعربية تنقولوا أجسام مائعة. Ce sont des corps fluides. Oui, au repos, la surface libre du liquide est toujours plane et horizontale. يلا هضرنا على غير دابا pour les solides non compacts. دونك لاحظوا معايا هاد السيرفاس ليبر كيفاش دايره، توجور كتكون بلان اي اوريزونتال، دائما افقيه ومستويه. مزيان، غنمشيو الان لي بروبريتي دي كور بروبريتي دي غاز. دونك انا كاين واحد الخطا، propriété des gaz. Très bien. Expérience. Donc هنا غادي ناخذ واحد التيوب ايسي ونبوب اختبار، وغادي ناخذ واحد البالون اللي حوجاله، بالون فون بلا، وغادي نوضعوا واحد الكريستاليزوار يعني حوض مائي، وغنديروا هنايا لو. اذا شنو هو التجربه، شنو غادي نديروا؟ غادي ناخذوا هذا التيوب ايسي غيكون عامر بلاغ الهواء، وغنحاولوا نديروا ديبلاسمون دو لاغ اللي غادي يمشي من التيوب ايسي لهذا البالون يعني الحوجاله. غنحاولوا نحولوا ولا نقلوا الهواء من انبوب الاختبار الى الحوجاله. وطبعا كتلاحظوا معايا هنا واحد الانتقال، واحد الفقاعات غازيه ديبيل غازوز من الانبوب الاختبار الى الحوجاله. هذا يعني ان الهواء يتحول من الانبوب الاختبار الى الحوجاله. لاحظوا جيدا في l'observation on observe que l'air se déplace du tube à essai vers le ballon sous la forme du bulle de gaz puis prend la forme du ballon. اذا لاحظوا معايا الشكل ديال الهواء اللي كان في الاول كان عنده الشكل ديال التيوب ايسي يعني انبوب اختبار، ابري ملي تحول لهاد الحوجاله تيبان لنا انه ولا عنده واحد الشكل
آخر. C'est-à-dire le gaz prend la forme du ballon. كان عنده الشكل ديال التوب ici. Après ولا عنده la forme ديال البالون كما تشوفوا. Collision. Les gaz prennent la forme du récipient dans lequel elles se trouvent, de sorte que les gaz n'ont pas une forme propre. إذا les gaz بحالهم بحال لي ليكيد ما عندهمش شكل خاص وبالتالي تياخذوا شكل أشكال الأواني التي توجد فيها. Puis les corps gazeux ne peuvent pas être saisis par les doigts. إذا الأجسام الغازية نفس الشيء لا يمكن مسكها بالأصابع. Puis les gaz sont caractérisés par l'écoulement, bien le ruissellement. Nous appelons donc des corps fluides كما شفنا بالنسبة للسوائل. إذا السوائل وكذلك الغازات كيتسموا دي كور فلويد بمعنى أجسام مائعة. إلى هنا ينتهي الدرس. كنتمنى التوفيق للجميع. Si vous avez des questions, il faut les poser في les commentaires. Bon courage.